أخبار اليوم. جندي الشاعر يعرف نفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. جندي مقاتل عبد الخالق إسماعيل عبد التواب محافظة بني سويف. وسألك على سيادتكم قصيدة بعنوان جيش مصر. هم دول الرجالة اللي بجد. الجندي كأنه فارس وقت الشدة يسد. سلاحه في ايديه على الجبهة كأنه سد. هو ده الجيش حامل بلد بره وجوه. في ايديه النار شايلها بعزم وقوة. ضباط احرار من ايام الثورة. نجيب عبد الناصر السادات هم الثورة. وفي حرب فلسطين رايح يحرر بلد مرفوعة على الكبير. وفي 67 ضربة من الخاينين. وفي حرب الاستنزاف جندي من الموت ما خاف. وفي 6 اكتوبر لحظة العبور جيش قوي وجسور وكلب تحت الايد مقصور. هدوا خط بارليف وبقى الجيش المنصور. جيش وشعب واخدين عهد على بعض يحافظوا على بلدنا من اي عدوى او كلب. يفكر بس فيها الجيش والشعب يهب يحمي تراب اراضيها وتبقى ساعة الضرب. جيش نحلب بكفاحه وجندي شايل سلاحه. والله اكبر الله اكبر صرخ السياح. اعظم جندي اعظم جندي اليوم يديه. للحرب دايما جاهزين وفي كل وقت وكل ادان باذن الله منتصرين. والدور على مين؟ الدور على مين يا عرب في الذل وفي الاهانة؟ الدور على مين يا عرب يتاخد منه الكرامة؟ عراق، افغانستان، فلسطين، ليبيا الشيشان، واحنا شايفين سوريا ولبنان وسكتين وماما امريكا منها شربين الذل والمر ومستحملين. لحد امتى يا عرب هنفضل كده ومش قادرين؟ لحد امتى يا عرب هنفضل كده ومش قادرين؟ الارض غالية والدم غالي. ويهون الدم يا بلدي ويفضل نداك يا عالي. يهون الدم يا عرب ويفضل ندانا عالي. قلنا الدنيا هتتغير لما راح الملعون بوش. جه اوباما في الكبير والصغير يلوش. اتكلموا يا عرب ما تسكتوش. بدل ما يجي يوم وما تاخدوش لا حق ولا باطل وما تعرفوش. الارض ارضنا ولا ارض اللي ما يتسموش. احنا في غابة مليانة وحوش ملكتها امريكا والملوك ما بيرحموش. قالت امريكا خير ارجوكم ما تصدقوش. بدل ما يجي يوم وتبقوا ما تسووش. امريكا بتنيم فيكم عشان ما تكبروش. حطوا ايديكم في ايد بعض وانتوا ما ترخصوش. بدل ما تشتري وتبيع فيكم وانتوا ما تتكلموش. عفريت طلع من فانوس قال لنا الشباك لبيه. قلنا فلوس المجابة وملك ايديه. طب ايه المقابل؟ نسكت ونتساهل في حقي وحقك في دمي ودمك في عرضي وعرضك في الارض ارضي وارضك. ونصحى في يوم كأننا مفيش ندور على حق ما نلاقيش. نقول امريكا تقول لك ما عنديش ونبقى ما نسويش. في بلادنا وقفوا لنا شويش يؤمر وينهي ويا كلاب ما ترضيش. ينهبوا منا ويسرقوه ويقول لك ما تبصليش. هي دي امريكا ما بتختشيش. وبكره يجي يوم ونبقى مفيش. بيقولوا حريه امريكيه ملعون اقوى حريه لو بالطريقه دي. الحريه في ايدينا بس عايزه شويه جديه. ناخد حقنا المسلوب وتبقى الوحده العربيه. ربنا يحمي مصر باعظم جيش ويحمي بنودنا اللي في حماه.